أحبتي الكرام، مرحبا بكم عندي في قناة حياة يوميات أم وائل. وكالعادة جبنا اليوم فيديو جديد اللي هو اللي دار حالة هذا العام، حلوى بريستيج. الله الله لمناسباتكم وأفراحكم. على بركة الله نبداو. وكالعادة أنا عندي عجينة تاع صابلي معتمدتها كامل في الحلويات تاوعي، ما نغيرهاش مهما كان. دوك نخليها لكم في صندوق الوصف. هنا كنت ندير في العجينة تاعي، نطم فيها بالفارينة. وصفة والحلوة ما تقدروش تأمنوا شحال بنينة وشحال الشكل تاعها شحال présentable وشباب. تعتمدوها هكا في افراحكم، في مناسباتكم، في الاعياد. مليحة وشابة وخفيفة وما تستهلكش بزاف، وكما يقولوا العين تاكل قبل الفم. هنا طميت العجينة تاعي كما راكم تشوفوا، عجينة بزاف شابة وتخرج لكم كميات كبيرة. اعتمدوها وقولوا لي واش رايكم فيها. نغطي العجينة تاعي، وهنايا بعد ما ارتاحت لي العجينة بين زوج اكياس بلاستيكيه نحل العجينة تاعي، parce que الاكياس كما تعرفوا يساعدوا. ونجيب انا عندي ال moule تاع الورده هذا، حبيت ندير به نطبع فيه به العجينة. ندخل العجينة تاعي لل four طيب، يكون ال four تاعي سخون من قبل، ما نحمروش بزاف الحلوة تاعنا. هنا بعد ما طابت لي الحلوة تاعي خرجتها، وكنت درت انا واسمو حشيتها بكريمه الزبدة، ودرت في الوسط كراميل. وهنا ندوزو الوردات تاعنا للتزيين. نجيبو هاد الوردات، هذا السيليكون اللي دار حاله، ندوبو الشيكولا تاعنا، وباش نتحصلوا على الشكل عفوا على اللون هذا، نخلطوا شوية شيكولا بيضاء مع شوية كحلة سوداء، ونحطهم في حمام مائي حتى يذوبوا معنا. نبداو نديرو في les moules تاعنا، نعمروهم وندخلوهم المجمد. انا نعمر les moules تاعي، ندخلهم المجمد ونرجع لكم باذن الله. هنا حبيبتي بعد ما جمدوا les moules تاوعي بديت نحيهم معكم. شوفوا شحال ساهلين يتنحاو تمتم، وشوفوا الورده شحال شابه. يعني صح تستاهل انكم تجربوها. شوف ما شاء الله. نكمل كامل الكمية اللي عندي، نرجع لكم في التزيين الاخير. هنا حبيباتي كنت لصقت كامل الحلوة تاعي، شبح زينت الوردة تاعي بال nacré، وكلاصيت الحبات تاع الحلوة تاعي. هنايا التزيين كنت جبت ال nacré تاعي، درت شوية زيت ونبدا نطرش هكا كما راكم تشوفوا في الصورة، عشوائيا، يعطينا هكا شغل خطوط عشوائية كما راكم تشوفوا، وما مجيو خطوط شابين هكا شغل. شوفوا الشكل ها بطريقة. ومن بعد نبدا نلصق في الوردات تاوعي. شوفوا شحال شابه. نرجع لكم في الشكل النهائي ان شاء الله. هنا حبيباتي الشكل النهائي بعد ما كملت كامل الحلوة تاعي. شوفوا شحال شابه présentable، تحمر الوجه تاع ضياف بالطبع والشان والبنه ما نحكي لكمش. نخليكم مع الصور بلا ما ننسى انكم تدعموني حبيباتي ب les likes واشتراك و partage مع حباباتكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.